يا منجي تسكر فيا ما ها؟ ايش قلت لي توا؟ يا ودي تسكر معناها تسمع فيا. ايوا سمعتك وفهمتك يا حلزون يا حلزون برحمة بيك، كان قال لك هكا ولا هكا تخليوش يهمك، كي كسلو كي كسلو يرجع لاصله. يعطيك الصحة، هذيك هي الفهم. فهمني المنجي، تقعدوا هنا في المجازة ما تطلعوش، عاني تندني ليه تليفون، يجي نشوف معاه الامور. يحييك يا حلزون لياقتك. اش قلت لي؟ اش قلت لي تو؟ قلت له يحييك يا حلزون لياقتك. حلزون حلزون انا مش بالي حقي ببوشة مندراك الخميس اختي يطلع حلزون.